سيد كارمين. اسمعني فرونسكي، أنا لازم أقول لك هالكلمتين. بدي أشرح لك بشو حاسس هلأ. هاي المشاعر كانت عم توجهني ورح تضل عم توجهني، وبترجاك إنك تحاول ما تفهمني غلط. أنت بتعرف إني قررت طلق لآنا، وبلشت بالإجراءات كمان. بعترف إنه كان في جواتي رغبة إني أنتقم منك ومنا بأسرع وقت. كان بدي أخلص منها، حتى إني تمنيت إلا الموت. ما في داعي تحكي شي. بس لما شفتها بهاي الحالة سامحتها تماما. رح أحاول أتغاضى عن اللي صار، بس بتمنى من ربي إنه يحرمني سعادة التسامح ويعيشني كل عمري وأنا عم بتذكر وجعي وذلي وألمي ومهانتي. هذا يلي عم حس فيه. فيك توجه لي كل الإساءات وتعمل مني مسخرة قدام الناس، بس ما راح أتركها، وبوعدك ما راح أعاتبك بكلمة. واجبي كزوج بيحتم علي إني أكون معها، وراح ألتزم فيه، وراح أبقى. ألكسندر، ماما عرفت بشي؟ لا، ما خبرتها لسه. حالتي صايرة مسخرة. كيف صارت أنا؟ صارت منيح، يعني تجاوزت الخطرية والطفلة. ليك أخي، اللي صار معي كانت حادثة. بترجاك ما عاد تفتح معي الموضوع بحياتك، انسى اللي صار. ما بدي بين غبي وصير حديث العالم. رح خليهم يجيبوا لك شاش. أخي، قلي. أنا ما عم هلوس. بترجاك أخي،
ما تجيب سيرة إني قوصت على حالي عن قصد قدام أي مخلوق، إيه؟ طمن، ما رح جيب سيرة، بس بتمنى من قلبي إنك ما عاد تعيدها مرة تانية. بظن ما عاد أعيدها، مع إنها بتخفف وجعي. لما خف الالتهاب وبلشت حالتي تتحسن، حسيت اني فقدت جزء كبير من حزني ووجعي، وكأنه هالرصاصة جرفت معها كل الذل يلي حسيت فيه بوقتها، وصرت بقدر اطلع بعيون الناس بدون احساسي بالخجل والذنب. صار فيني ارجع للحياة، بس الشعور يلي ما قدرت طالعه من قلبي هو شعوري بالندم الكبير، مرافقه شعوري بالعجز لأني ما قدرت حافظ على آنا. شو قلتي لي اسمه؟ اسمه غليون. هالبنت متضايقة من شي، يمكن حليب المرضية ما عم بكفيها. ليش ما حكيتي من قبل؟ لمين بدي أقول؟ لأنه المدام أنا لسه تعبانة. لازم نجيب دكتور بسرعة. ماما. ماما، ايه حبيبي. بتعرفي إنه بابا حصل على وسام ألكسندر إيه نفيسكي؟ العالم كانوا عم يجوا يباركوا له. شو مبسوط يعني؟ الوسام أخده عن جدارة، أكيد مبسوط. أهلين فاسيلي، بتعرف إنه بابا حصل على وسام ألكسندر نفيسكي؟ طيب قلي لكان شو الوسام الأعلى من وسام ألكسندر نفيسكي؟ لازم يكون وسام القديس فلاديمير. وشو أعلى منه؟ الوسام الأعلى هو وسام القديس أندري. شو اللي أعلى من وسام القديس أندري؟ ما بعرف. عن جد؟ ليش ما بتعرف؟ بتعرفي ماما؟ وصل سعادته. حبيت التمشاية؟ ايه كتير كانت حلوة بابا. شفت نادينكا قالت لي إنه عطوك مكافأة جديدة، مبسوط فيها بابا؟ أول شي ما بقى بدي أسمع من تمك هالحكي، وتاني شي المكافأة ما بتعني لي شي بنوب. المكافأة إنك تتعب على حالك. يا ريت تكون عم تفهم شو عم بحكي. مثلا إذا كنت عم تدرس بس مشان المكافأة رح تكون دراستك صعبة ومملة، بس إذا كنت بتحب دراستك فهي بحد ذاتها رح تكون مكافأة.
عم تفهم علي ما هيك؟ ايه بابا. منيح كتير. لكن يلا روح على غرفتك وبلش دراسة. عليك وظايف كتير لبكرة. كيف ملاقي ابننا؟ كون عم كذب إذا بقول إنه مانو ولد شاطر وموهوب. هو موهوب أكتر من كتير ولاد بعمره، بس للأسف هو مانو شاطر بدراسته. الولد عمره 9 سنين، لساته صغير. اللي أنا شايفه إنه هو مانو حابب يتعلم الشغلات يلي عم يعلموه إياها. بين عليه مختلف ومانو متحمس تجاه الأمور الأساسية يلي لازم يتعلمها ويهتم فيها كل إنسان وكل ولد بعمره. يمكن ماله قدران يتعلم هالشغلات، ماله قدران لأنه عقله أوعى وبيميل لشغلات تانية بتهمه أكتر بكتير من الشي اللي عم يجبروه إنه يتعلمه. وضعية الصد تحت الذراع، يلا، وبعد الرد فوراً. هاجم، يلا صد تحت الذراع أسرع. ثبت إيدك يا كونت، ارفع حالك للحظة، بعدين اعمل حركة رباعية، دروب، وانتبه للذراع، لا تبدل إيدك، ساوي مثل ما قلت لك. ارفع حالك بعدين رباعية مرة تانية. ثبت إيدك يا كونت، ارفعها، وهلأ حركة رباعية ودروب، ورد باتجاه الصدر. انتبه، هاجم بأعلى الصدر، ممتاز، برافو. استرجعت مستواك يا كونت، بس لا تنسى رجليك، لأنه الرجلين هنن اللي بيضمنوا المسافة وبيضمنوا الأمان كمان. أنت مثل ما أنت سيادتك، ممتاز دائما. سمعت عنك أخبار. بقصد إنك رفضت المنصب الجديد وإنك رح تترك الفوج. خلص سلمت أغراضك؟ أنا معك بقرارك، بس الأمور بتتم بطريقة معينة، وطالما أفعالك منيحة بحد ذاتها فما بظن إنك عم تتصرف بالطريقة الصح. خلص اللي صار صار، وحاسس حالي منيح، أهم شي. بالوقت الحالي منيح، بس ما رح تكون مرتاح بعدين. وغير هيك نحن بحاجة أشخاص مثلك كتير. مين انتو؟ مين انتو؟ المجتمع. روسيا بحاجة أشخاص جديرين بالثقة وإلا بيضيع كل شيء. نحن بحاجة لحزب حاكم بضم أشخاص مستقلين مثلك ومثلي. أنا وأنت بنعرف أشخاص كتير بالسلطة ومانن مستقلين. هن ما عندهم الشغلات اللي خلقنا فيها نحن. الوضع المستقل مثلا، اسم خاص فيهم، المكانة الرفيعة والمنصب المرموق كمان. كت ما يكتر، كت يلا شبه كت. بالإضافة لشغلة كتير مهمة، بينشروا بالمصاري وبكم كلمة حلوة. بس أكيد أنت أحسن. ويمكن كون أسوأ، بس ما عم بفهم ليش أنا أقل خصوصية منهم. أنا شخصياً بظن إنه عندي ميزة أساسية، مو بس فيني، موجودة فينا، هي إنه صعب ننشرها. مع هيك لسه بينقصني شي واحد مهم، بينقصني الشغف للسلطة. تعودت عليها بس ما عاد بدي. بدك تعذرني، بس أنت غلطان. ليش؟ لو سمحت لا تقطعني. اجيت مشان هالموضوع، عملت يلي لازم تعمله. أكيد بفهم هالشي، بفهم هالشي منيح. كل اللي بدي إياه منك إنك تعطيني موافقتك. لازم ترجع على الجيش، تعال معي على طشقند. هنيك في حرب، في كتير فرص رح تصير جنرال خلال 2 سنين. فهم علي، أنا ما بدي شي. وانتبه للذراع، لا تبدل ايدك، هاجم. طيب اسمعني، انت وانا نعتبر بنفس العمر تقريبا. يمكن تكون
عرفت نسوان أكثر مني. وأنا برأيي النسوان عقبة أساسية وكبيرة بطريق أي رجل بالعالم. صعب تحقق شي لنفسك لما تكون حابب، بس في حل واحد إذا بدك تحب بدون ما الحب يوقف بطريقك، يلي هو إنك تتزوج. أما بدون الزواج حياتك رح تتدمر، وشغلك مثل كتير مثلك حبوا وتدمروا. بحياتك ما حبيت؟ يمكن، بس ليك اسمع، النسوان ماديين أكتر ما بتتوقع وما بيبين عليهم. نحن منحول الحب لشي كتير عظيم، بس هن بيخلوه شي سخيف ورخيص كتير. اللي رح تعطيني موافقتك؟ نبقى بنحكي بعدين. خلص بشوفك. مع هيك ساوي اللي بتلاقيه مناسب. أنا موافق. رح روح على طشقند. مين في هون؟ الكونتيسا بيتسي والمدام أنا كارينينا. أنا برأيي إنه زوجك لازم يكون أهم من كل شي عندك. زوجي ما دخلوا بالقصة، أنا بدي أعمل اللي بيريحني وما بيهمني شي تاني. ما بيصير هيك أنا، المهم أنت ما لازم تودعي الزلمة اللي حاول يقتل حاله من شانك. أنا بعرف شو بدي. انبسطت بشوفتك بالبيت. أنت ما كنت عم تبين، ما شفتك من وقت اللي مرضت زوجتك أنا. سمعت كيف درت بالك عليها. أنت زوج رائع فعلاً. كيف صرتي؟ حاسة حالي أحسن شكراً. وأنا حاسة إنه طولت بالقعدة، صار لازم روح واترك أنا ترتاح شوي. لو سمحتي خليكي، في شي بدي أقول لك إياه. وإلك كمان. أنا ما رح أخبي عنك شي من اليوم ورايح، أساساً ما بقدر. بيتسي قالت إنه الكونت فرونسكي بده يجي يزورنا ليودعنا قبل ما يسافر على طشقند، وأنا قلت لها إني ما رح أقدر استقبله. لا، أنت قلتي لي إنه هذا الموضوع راجع لزوجك. لا، بكل بساطة أنا ما بقدر استقبله. القصة إنه أنا مو حابة. بالحقيقة أنا عندي ثقة فيكي وبقراراتك. ماشي، أنا رح روح. سيد كارينين، بعرف إنك رجال مثقف ومتزن وفهمان. أنا بحبها لمرتك وبحترمك كتير وبقدر مشاعرك، لهيك اسمح لي انصحك. لو سمحت اقبال. أليكسي شخص محترم كتير ومسافر على طشقند. بتشكرك على اهتمامك وعلى نصيحتك كمان، بس إذا كانت مرتي فعلا بدها تستقبل هذا الشخص أو لا، فهذا الشيء بيرجع لها. بالإذن. كونتيسا، انبسطت اني شفتك هون. زرتك بالبيت بتعرفي؟ ما رح تشوفني أكتر من دقيقة واحدة. أنا رايحة هلأ. لازم تعمل شي، هو رح يوصلها على القبر، بس أنت أخوها وفيك تساعدها. بيسعدني انك تفكري هيك. انا اجيت لهون لهالسبب. المدينة كلها عم تحكي بالموضوع، ما بيصير يضل الوضع هيك. أختك عم تضيع هلأ. هو ما عم يقدر يستوعب إنه هاي مشاعر مرمانة مزحة، يعني ما عم يفهم. في شغلتين بس ممكن يصيروا.
يا بياخدها لبعيد أو بيطلقها فوراً. ايه، أنا اجيت لهون مشان هيك. والحقيقة أنا تعينت أمين سره لكارينين، وهو اللي زبط كل شيء. لهيك لازم أتشكره، هذا المهم. بتمنى لك التوفيق. بدي أتشكرك على الثقة يلي أعطيتيني إياها، وعلى القرار يلي أخذتيه كمان. وعلى فكرة أنا برأيي كمان إنه بما إنه الكونت فرونسكي مسافر ما في داعي يجي لهون، مزبوط؟ حكيت اللي عندي، ليش لحتى نعيد؟ سكر على هالموضوع بترجاك. بعد ما أخذتي هالقرار بهيك موضوع بتمنى صير شوف إنه أفكاري بتنطبق على أفكارك. إيه، الكونتيسا بيتسي عم تتدخل بقضايا عائلية بطريقة مو مناسبة أبداً، خصوصاً إنه ما هي بصدق كلمة من اللي بيقولوه عنها. بعرف إنها بتحبني من جوات قلبها. أنا بعتت ورا الدكتور ليجي. قلت لك إني صرت منيحة. ما عم بفهم لشو الدكتور. مو إلك الحقيقة، الصغيرة عم تبكي كتير، حليب المرضعة يبدو ما عم كفيها. ليش ما قلت لي؟ ليش ما سمحت لي رضعها مع إني ترجيتك كتير إني رضعها؟ هاي طفلة ممكن تموت من الجوع، ما هيك؟ أنت يلي ما سمحت لي رضعها وأنا هلأ بتحمل المسؤولية؟ أنا ماني عم لومك. خلص أنا ما عاد أتحمل. دخيلك يا ربي، ليش ما متت وارتحت؟ سامحني، أنا متضايقة كتير، حاسة حالي عاجزة. روح إذا بتريد. ليش لا استقبل الزلمة اللي بده يودع المرأة اللي بحبها، المرأة اللي بده يموت من شانها، اللي مستعد يقدم لروحه ويدمر حياته من شانها، المرأة اللي ما بتقدر تعيش من دونه. ما في داعي استقبله أبداً. أبداً مو معقول يستمر الوضع هيك. مرحبا أليكسي كارينين، كيفك؟ ليش كل يلي بيشوفوني بيكونوا متوقعين مني شي؟ شو؟ أنا بعرف منيح إنه المجتمع الراقي والناس ومرتي كمان بدهم مني شي، بس ما بعرف شو هو. حاسس باللي جواتهم. ما بتصدق قديش بشع هذا الشعور. أنا بعد فترة ما عاد رح أقدر وقف بوش الاستغلال يلي عم شوفه بوش الكل. شو اللي صاير معك؟ ما عم بفهم. كلهم رح يدمروني، بدهم يمصوا دمي لآخر نقطة. الحل الوحيد عندي هلأ أني أنا ما بين لهم ضعفي أبداً. عن قريب ما رح أتحمل هالمعركة الخسرانة. أنا بدي أعتذر منك، بس أنا ماني منيح، عم أمرق بفترة صعبة كتير.
سمعت إنه النسوان المفروض يحافظوا على رجالهم حتى إذا خانون، بس أنا بكرهه لأنه عنده مبادئ وأخلاق عالية. أنت لازم تعرف إنه أي نظرة منه بحس حالي عم بتعب من جوا، عم بقرف أطلع فيه، ما عم بقدر أعيش معه. قلي شو لازم أعمل؟ ما بعرف إذا عم تفهم شو اللي عم حس فيه، بس هو حدا منيح أنا اللي ما بستاهله، ومع هيك بكرهه من جوات قلبي. بكرهه لأنه بحسسني إني بشعة وسيئة، وإني خسرت كل شي كرمال حبي لفرونسكي. انت تعبانة ومرهقة كثير كمان. بترجاكي اهدي، انت عم بتبالغي بردة فعلك تجاه اللي صار. لا ستيفا، أنا تعبانة أكتر مما بتتخيل. صحيح لساتني واقفة على رجلي، بس ما فيني أقول غير إنه خلص كل شي انتهى، وبالمقابل فيني أقول العكس. حاسة إني مثل خيط مشدود وبلحظة بينقطع. ما صار وقت النهاية، بس رح تكون بتخوف. أنا برأيي بدل ما تشدي الخيط على الأخير، رخيه شوي شوي بتلاقي حالك ارتحتي. فكرت كتير بالقصة وما لقيت حل. ما فيك تشوفي حالتك بهالطريقة اللي أنا بشوفها. أنا خليني أقلك أنا بشو عم فكر بصراحة. أنت تزوجتي زلمة أكبر منك ب20 سنة يا أنا، ما تزوجتي عن حب، أو يمكن تزوجتيه لأنك ما كنتي بتعرفي شو يعني الحب. وهي غلطة عمري. بس اللي صار ومشي الحال. اجيتي وحبيتي زلمة تاني، بس كمان ما كان هالزلمة زوجك. هيك حظك بالحياة. بس خلص، كمان اللي صار. ضل شي واحد بس لازم نوضحه. انتي بدك تضلي عايشة مع زوجك؟ هي أمنيتك؟ أنت لهلأ ما عم تفهم علي. أنا حاسة حالي عم بوقع بالوادي ومالي حاسة على حالي وين عم بمشي. عن جد أنا مالي قدرانة أنقذ حالي من هالورطة. أنا رح أمسك بإيدك، ما رح خليكي توقعي أبداً، رح كون جنبك. بس انتي كمان ساعديني وقولي لي بصراحة شو اللي بدك إياه بالضبط. أنا ما بدي شي غير إنه ينتهي كل شي وبسرعة. هو حاسس فيكي وفهمانك. معقول مو فكرتي حاسس؟ مثل ما أنت عم بتعاني هو كمان عم بيعاني مثلك. يمكن الطلاق هو الحل المناسب برأيي. أنا ما كان بدي الطلاق، بس للحظة فكرت إنه ممكن يكون هو الخلاص الوحيد اللي أنا فيه. أنا زعلان عليكن، وكنت بتمنى لو بقدر ساعدكن. قلت الطلاق؟ ايه الطلاق، وصدقني هذا أحسن حل لتطلعوا من هالحالة بدون ما نفوت بدوامات عدم الاستقرار. الموضوع بسيط. انت كل شي عندك بسيط وتافه؟ هذا الحل اللي طلع معك أنا مفكر فيه من زمان، وأنا مو مثلك شايفه بسيط، أنا شايفه مستحيل ومعقد. فهمني ليش مستحيل؟ لأني ما بقدر أتحمل اللوم على غلط ما عملته. فهمت ليش مستحيل؟ ومن جهة تانية ما بقدر أسمح نهائياً إنه يتوجه لمرتي اللي حبيتها أي اتهامات أو تتعرض للمسخرة. بعدين شو اللي بده يصير لابننا إذا اتطلقنا؟ ليكون بدك أتركه مع أمه، ولا ممكن أعملها. أمه رح تعمل عيلة تانية، وعلى الأغلب حياته كابن زوجة رح يكون دمار لحياته المستقبلية كلها. بدك تخليه معك؟ طالب بحضانة الولد. بدك استخدم ابني ورقة رابحة بإيدي لأنتقم من أمه يعني؟ كل شي ممكن يتزبط، حاولوا تتفاهموا. صحيح، بس إذا أنا وافقت على الطلاق رح أدمر لها حياتها لآنا بشكل نهائي. ستيفا، بالنهاية آنا رح تعيش كمطلقة، وهذا بيعني إنه رح تنظلم،
وفوق الكنيسة رح تعتبرها وحدة مجرمة، لأنه المطلقة يلي زوجها بعده عايش من المستحيل إنها تتزوج غيره لو شو ما صار. مو حاسس حالك عم تبالغ؟ كيف رح تنظلم وهو ايه رح يظلمها بعد سنة أو سنتين، يا هو رح يتركها يا أما هي رح تلاقي حبيب جديد، وبالحالتين رح أكون أنا المسؤول الأول عن دمار حياتها إذا قبلت إني طلقها. بس هي ما طلبت شي، ولا حتى تجرأت تطلب لأنه عندها ثقة بأخلاقك ومثالياتك. إذا حدا ضربك على خدك اليمين در له خدك الشمال، وإذا حدا أخذ جاكيتك أعطيه قميصك. ايه رح أقبل الفضيحة على حالي، ورح أتخلى عن ابني. لهيك بكل الأحوال أنا موافق على كل شي.